الله، شوف بانه الجو حلو اليوم، فطلعنا شوية نغير جو. فشوف الورود، وينك هيك جزرة وسطية بالعالم كله بهالورود هذا. تحدى واحد يقول عندنا هيك ورود مثلكم. شوفوا بالمناسبة هذا حي ميسان، يعني هسه ما اعرف بلدية الكوفة نايمين قاعدين، وينكم يا معودين؟ اظن صار سنة ما جايين. شوف شرفكم، اكو جزرة وسطية هيك باوع. هاي بالمناسبة على طول الشارع، هاي شوفوا على طول الشارع، يعني احتمال ما اقدر اصور كل المقطع طويل، بس شوفوا باوع باوع باوع، شوفوا بعيونكم. شوفوا يجي يقول لك عمي يشتغلون، يلا وينها لعد هاي المن هاي الزباين؟ ما تقولوا لي المن هاي المكدسه ايش قد صار لهم ما جايين؟ نصفوهم عمي، نصفوهم، خلي يطلعون يشتغلون. تعطوا كل واحد 100,000 و150، انتم المسؤولين ترضون بهن ال 150 وال 200,000؟ هاك باوع باوع، مو الزبالة اكلت حتى روسنا، ما تقولوا لي وين نوديه؟